أسقطت الدفاعات الجوية السورية طائرة استطلاع أمريكية معادية من نوع MQ-1 وذلك شمال اللاذقية. مواطن صالح برافو عليك. صور البيت. مشاهدينا إذن مشاهدينا الكرام، هذه الأشلاء هي للطائرة الأمريكية، طائرة الاستطلاع الأمريكية المعادية من نوع MQ-1 التي أسقطتها دفاعاتنا الجوية السورية شمال محافظة اللاذقية. نتابع معا. بابا اي قطعه لهونيك اذا بتريدوا. إذن مشاهدينا الكرام، أسقطت الدفاعات الجوية السورية طائرة استطلاع أمريكية معادية من نوع MQ-1 شمال محافظة اللاذقية، وهذه بعض اللقطات للطائرة الأمريكية. يلا مواطن صالح برافو عليك. صور البيت. يلا يا شباب، يلا يا شباب. هات الكرلو الطياره. سعد حافظ، سعد حافظ، سعد حافظ. ايه يا مرد السيارة، يا مرد السيارة. أمانة شنو؟ بابا اي قطعة لهونيك اذا بتريدوا. إذن مشاهدينا الكرام، أسقطت الدفاعات الجوية السورية طائرة استطلاع أمريكية معادية من نوع MQ-1 وذلك شمال محافظة اللاذقية.